هذا هو الصوت عمي مختار. والصوت الموتور ما يفيبريش، قاعد هو صح. الصوت يتكلم منه، الطقطقه هذه يتكلم من هذه، التقربيح هذا يتكلم من جيتي زانجكتر والتكايات. وهذا ما عندوش بزاف. هذه طلعت بها الالجي الجزائر وجيت صرا لها كي من هذا الصباح جيت نوضها ولات تدير هذا الصوت. عندها يا ربي 4 ايام ولا. المشكله الصوت هذا دائم، ما ينقص ما ينقص ما والو، يقعد كي من هذا. شكرا عمي مختار.